حسين العراقي دين الخوة عباس بن نوماس، أترف حادي عباس وجمل ساقي، غيرة وقالع الباب كلها براسه، قمر بني هاشم. شوف استاذ دكتور عاصم، شوف انت تقراها بصوت جميل والله العظيم، تخليني اشتاق اروح اسمعها مره ثانيه. لا ما تكسبنيش ذنب. والله العظيم انت السبب، تخليني اروح اسمعها مره ثانيه. خلاص اعتبر اني ما قلتها. عموما بالنسبه للموضوع اللي ذكرناه، ما ادري سالتك ما جاوبتني وانكرت علي الحديث واتهمتني بالتدليس. ايوه صح، اتهمتك اليوم بالتدليس. نعم صح، انا رسلت لك المصدر، رسلته برساله على الخاص. وين على الخاص؟ تدخل عليه شوفه، ايه نفسه على التيك توك، هذا على هذا حبيبي رجع استاذ عاصم. حسين حبيبي الغالي. الروايه مذكوره في كتاب بس دقيقه. يرجع يقول لي الحين تذكر. نعم، كنز العمال. ايوه قول لي كنز العمال، انت اليوم قايل لي كتاب التذكره. بالضبط، كنز العمال الجزء الاول صفحه 285، رقم الحديث 29460. يا اصبر حدي علي. كنز العمال في سنن الاقوال والافعال، الجزء نعم، الاول صفحه كم؟ 285. 285. نعم، رقم الحديث 29460. اصبر علي. نعم. 285. مو قد حرب كربلاء لا تبقى مقامة، اضرب عليها وكربلاء لا تبقى مقامة. يلي هاي 285. حلو. كم رقم الحديث؟ 29460. ما موجود 29460، موجود 5000 وشويه. اجل معناته اخذ منك رقم الحديث على طول. مصدر ثاني. اصبر بس علي. رقم الحديث راح يكون بصفحه غير هذه. الحديث 2000 وكم قلت لي؟ 29460. 29460. مسند الصديق. اصبر بس علي، ما قلنا لك. نعم. 29000 و460. يلا الحين انا 25000 26000 27000 28000 29. هاي هي 29000 وكم قلت لي؟ و460. طيب 29000 خلي يقولون الجدارة جنت على حسين غارة. لا 29460 29900 ما في 29460. لا اله الا الله. ما في، قصدك 2900 او 29000. لحظة يابا انا قاعد. تعال بس اقول لك هذه 25000. اوكي ايه 26000 27000 26000 وهاي 28000. يا سلام. نريد 29000. ايوه ثواني بس. ايوه 29400. خلينا نفتح على 29400. هاي 29200 لا. 29300 لا. 29000 400. لسه 300. هاي 400 29460. بالضبط. هاي 29435. 29000 الله يعوض عليك يا رياض حبيبي. 29000 هاي 29460. هاي هي لقيتها. اقرا عنا الحديث، يا الله اقرا عنا الروايه وفسر لنا اياه. يا الله الحين اعمل تكبير تكبير تكبير. وش السالفه يا شيخ مشعل؟ قال ابو الحافظ عماد بن كثير في مسند الصديق. هذا هو. هذا هو. نعم استاذ حاسم. نعم. قال الحافظ عماد الدين بن كثير في مسند الصديق قال الحاكم عبد الله النيسابوري حدثنا بكر بن محمد الصيرفندي او الصيرفيني بمر حدثنا موسى بن حماد حدثنا المفضل بن غسان حدثنا ابن علي بن صالح حدثنا موسى بن عبد الله بن حسن بن ابراهيم عن ابن عمرو بن عبيد الله التيمي حدثنا القاسم بن محمد قالت عائشه جمع ابي الحديث عن رسول الله فكانت 500 حديث فبات ليله يتقلب كثيرا. قال فغمني فتقلب لشكوى او لشيء بلغك فلما اصبح قال يا بني اي
بني هلم الأحاديث التي عندك، فجئته بها فدعا بنار فأحرقها وقال خشيت أن أموت وهي عندك، فيكون فيها حديث عن رجل أتمنه ووثقت به ولم يكن، حدثني فأكون قد تقلدت ذلك. طيب هذا الحديث حبيبنا في 4 مجاهيل نفس ما قلت لك اليوم، هو نفسه 4 مجاهيل طلعت لك. وعندي بعد بروايات أخرى موجود. لا يعني هو السند واحد حبيبي. إذا جبت لي إياها بالحاكم، إذا جبت لي إياها بكتاب الحاكم، وإذا جبت لي إياها في مسند الصديق، وإذا جبت لي إياها في نفس الكتاب، فيها 4 مجاهيل السند واحد. صح. صحيح. السند واحد. ما جبت لك اليوم قلت لك يا حبيب قلبي، أول شيء عندك عبد الله بن حسن عن إبراهيم. من هو عبد الله بن حسن؟ مجهول لا يعرف. صح. وعندك طال عمرك اللي هو حدثنا القاسم ابن محمد قالت عائشة. القاسم بن محمد لم يدرك عائشة. يعني معنى كلامك سقط الرواية، يعني ضعيفة عندكم هذه؟ لا طبعا هذا ثاني مجهول. وعندك أيضا إبراهيم بن عمرو بن عبيد الله ما موجود له ترجمة. ذكرت لك يا اليوم 4 مجاهيل. الحديث على فكرة الحديث لو ثبت فما عندنا مشكلة. يعني أنا الحين لو كتبت حديث وحرقته عادي عندي، شو المشكلة؟ يعني لو ثبت ما فيها شيء. حديث النبي شلون ماكو مشكلة؟ لا ماكو مشكلة. أنا كتبت أحاديث طيب ورحت مسكته بالنار وحرقته عشان ما حد يتداوله. في أحاديث أشياء أحيانا خطأ. أحاديث النبي هاي رسالة وأنت تمشي على سنة النبي. لا بس الناس تنقلها، مو لازم أنا أنقلها. ماكو مشكلة. ما المانع منها؟ حيا الله شيخ مصطفى. الله يكبر شيخ مصطفى. وأنا أشوف استدلالك ضعيف دكتور. لا يا عمري لا. استدلالك ضعيف. لا يا قلبي. عندك المجلس ماذا قال؟ ويجوز إحراق حتى المصحف. يعني هسه أنت عندك مصحف مقطوع وقمت أنت أخذته وأحرقته، جائز. أي مقطوع تختلف. هناك طيب أمر. هنا إيش قال أبو بكر؟ أخشى. أبو بكر كتب أحاديث منسوخة، قال أخشى أن أأتمنه على شخص ولا يكون أهلا للأمانة فيقولون هذا حديث فأحرقوا. المشكلة هي رواية أصلا ساقطة عندك، لأن أنت ما هو ساقطة، ما هو طبعا يعني. ابعد عن الإزعاج. أشكرك. بس عندي ملاحظة ثانية إذا تسمح، إذا تتحملني شوي. بس ابعد عن الأطفال. ممكن تتحملني شوي أستاذ عاصم؟ تفضل. بالنسبة قبل شوي الحديث عن إرث فاطمة الزهراء عليه السلام، إنه أنت أنكرت أو يعني بعيد عن إنه الزهراء إنه ذهبت إلى أبو بكر وطلبت بحقها، فأكو رواية عندكم عن عائشة رضي الله عنها لا ترد عليها احتراما إليك. ذهبت إلى عثمان بن عفان. إيه ممكن تجاوبني عن وين؟ انقطع الصوت. رواية عائشة ذهبت إلى عثمان بن عفان. وين الرواية؟ بإرثها ولم يعطيها إرثها وقال أنا يعني أحتكم إلى ما احتكم به أبيك. طيب صحيح؟ شو المشكلة؟ شنو المشكلة؟ ما أنطاها الإرث وقالت اقتلوا الأعتمة فقد كفر. ما رواية ساقطة. أنت ليش تدور على الروايات الساقطة؟ أنت ليه ما تدور على الروايات الصحيحة؟ يعني أنت ليش ما يكون عندك مثلا شيء من قلبك تبحث عن الرواية قبل ما تصعد بها عندنا؟ تعرف أنت شو تبين يا حسين؟ تبين لعوام الشيعة إنه إحنا ناس نحب التدليس. يعني مو أنت أقصد. لا والله. بشكل عام. والله العظيم. مو أنت. أنا أحب الحق. أنت ليش طيب تجيب رواية ما ساقطة؟ مو هاي رواياتكم موجودة عندكم. يا أستاذ إحنا ننقلها ونقول لك ساقطة. أنا أكتبها ما أنكر إنه عندنا روايات ضعيفة. يا أستاذ يا حبيبي أنا أكتب الحديث وأقول لك ترى هذه ساقطة، تقوم أنت تأخذ الحديث وتقول تفضل يا سني كتبكم. ما هو نفسه اللي نقل الحديث قال لك ضعيفة. طيب ضع شوف هاي شوف الرواية. حي الله أختنا وتيني الله يسعدك يا رب. الله يسعدك يا أختي. هاي تفسير الطبري صح؟ شوف شو يقول. يقول حدثنا ابن حميد قال ثنى عيسى بن فرقد عن أبي الجارود عن محمد بن علي قال أولئك هم خير البرية، فقال النبي أنت يا علي وشيعتك. صح؟ نعم. هاي الرواية وين موجودة الآن؟ موجودة عندك كتب. بتفسير الطبري نقلها الطبري صح؟ لو نزلت تحت للهاشم رقم الحديث كم هنا؟ 3. نعم. انزل هنا رقم 3.
أخرجه ابن عدي في الكامل وابن عساكر في تاريخ دمشق من حديث أبي سعيد الخدري مرفوعا بلفظ علي خير البرية. قال ابن حجر في لسان الميزان وهذا كذب. إذا الطبري نقلها وفندها تحت بالهامش، قال هذا كذب. من أساس أيوة، ينقل عشان ما يجي مثل حضرتك يا حسين يستدل بيه على الناس وما نلاقي رد. ليش ما تقول مثلا صار تحريف فيما بعد؟ مو صار تحريف. أنا لما يجي واحد يا حبيبي، لما يجي واحد الآن يريد يدلس علي، يقول لي عاصم أكو واحد يقول علي خليفتي من بعدي فمن أبى فقد كفر. أجي أقول من قال لك هذا الحديث؟ قلت شلون تضعف الحديث؟ شنو القاعدة السنية؟ أنا القاعدة الشيعية. أنت تسمع عشان تفهم. أنت هيك تخليني أتعب صوتي. أنت هيك تخليني أتعب صوتي. بس أنا أكو جاني واحد الآن شيعي قال لي عاصم علي خليفة بعد الرسول فمن أبى فقد كفر. قلت له منو قال لك هالحكي؟ قال لي واحد اسمه دفاس الرفاس. طيب منو نقل يا دفاس الرفاس؟ هل أنت قلت الحديث علي خليفتي من بعدي فمن أبى فقد كفر؟ قال دفاس الرفاس نعم. منو قال لك إياها؟ قال لي إياها علي بن الجعد. فإيش أسوي أنا كعاصم بن هيثم؟ أقول جاءني حسين العراقي نقلها عن الدفاس الرفاس، نقلها عن شيخي الحلاس ابن بناس، والدفاس الرفاس شيعي والحلاس البناس لا يعتد بروايته، فأنقل الحديث ثم أفنده تحت أبين للناس إنه اسمع، أبين للناس إنه انتبهوا من هذا الحديث، هذا الحديث كذب. فهنا الذهبي نقل الحديث وبين تحت انتبهوا هذا الحديث مو صحيح. زين تمام انا وياك. زين يا هي الافضل قاعده ذكرتها لو قاعده عرض الروايات على القران لا ناخذ بها قاعده الله يسعدك يا امل. قاعده عرض الروايات على القران فيه مصيبه كبيره. لا حول ولا قوه. هذا كتاب الله. لا كيف ما انت الان ما انت افهم علي، في مصيبه كبيره حبيب قلبي. من اي ناحيه شلون؟ انا راح اقول لك. المصيبة الأولى يا حبيبي أنك لما تعرض روايتك على القرآن بأقوال المعصومين تسقط عصمة المعصوم، لأن المعصوم لما يقول هذا حديث صحيح ويأتي المجلس يقول حديث صحيح، معناها اسمع علي، معناها المعصوم يخالف القرآن فتسقط عصمة المعصوم، أو أن العالم كذب عن المعصوم فكيف تأخذ دينك من عالم كذاب؟ خلاص؟ ليش ما تقول تحريف صار بالكتب؟ ليش ما تقول مرت عليها ماشي عيوني إلك. أنا أقول ليش ما تقول إنه يريد يوصل معاك طيب احضروا هذه اللي اسمها مياو، هذه احضروا هذا الحساب اللي اسمه مياو، شو حضر. طيب أقول لك شلون يا حسين. خلاص افرض واحد مدلس قام أخذ كتاب مرآة العقول وزاد أحاديث، أو جاء الشيخ مصطفى الوهابي قام مسك كتاب الكافي زود أحاديث من عنده وقال يلا هذا كتابكم الكافي. حلو ممتاز. تعال نعرضها على الرواية على القرآن السني. يعني امتى تعرض روايتك الشيعية؟ لا تقاطع بارك الله فيك. يعني امتى تعرض روايتك الشيعية على القرآن السني لتثبت صحة روايتك الشيعية؟ وانت ليش باقي شيعي انت؟ ماكو شيعي واحد نقل القرآن. انه لا بأس ان ناخذ بالقرآن ورواياتنا تقول لا بأس ان ناخذ. ايوه اذا معناته القرآن غير مو مختلف عن القرآن. اذا معناته يا عباس مجيد اذا المعصوم احالك على القرآن السني لتثبت عقيدتك الشيعية وصحتها. الآن القرآن اللي بين يدينا نتفق أنه هو نفس القرآن. أي هذا هو القرآن. أيوة القرآن اللي نقلوه أهل السنة. ليس هو القرآن الحقيقي. اللي نقلوه أهل السنة. هو القرآن نفسه اللي إحنا نستخدمه لا بأس به. أيوة هذا القرآن اللي بين أيدينا ولا هذا القرآن. أنا بخلي الشيخ مصطفى يكمل معك. هذا القرآن حسين. هذا القرآن اللي بين يدي هذا هو الكامل. بعقيدتي لا مو كامل.
ايوه، اذا انت تعرض روايتك على القران المحرف، معناته دينك محرف. روايه من الامام، انا ما اخذ روايه من الامام. ما هو الامام قال لك اعرضوا الامام قال إيه؟ لك يا استاذ، الامام قال لك اعرضوا رواياتكم على القران المحرف ولا القران الشيعي؟ لا بأس به، يؤخذ به. أنا عندي رواية يا أستاذ، وقاعدة أنه لا يعني تأخذ به. يا أستاذ ما قلت لك تأخذ به ولا جعلك ما تأخذ منه. أنا سألتك إمتى تعرض روايتك على القرآن السني ولا القرآن الشيعي؟ هو نفسه. حلو، نفسه هذا السني. حلو، إذا أنت تعرض الرواية المحرفة على القرآن المحرف لتثبت صحة الرواية المحرفة أو ضعف الرواية المحرفة. قلنا لا بأس به، قال الصادق لا بأس به إلى أن يخرج الإمام المهدي مع القرآن. حلو، شنو المشكلة؟ حلو، الآن هذا القرآن عاصم من الضلال؟ إيه، عاصم من الضلال بس مو كامل، ناقص، يعني ما في أكو أمور ناقصة. حلو. كيف تعرف؟ كيف تعرف؟ لا إله إلا أنت سبحانك. كيف تعرف الحديث الآن الصحيح إذا أنت تعرض على القرآن الناقص؟ هذا أمر من الإمام جعفر الصادق بعلميته. تفضل شيخ مصطفى. فهمتني؟ تفضل شيخ هذا أمر بروايات صحيحة. اسمع الشيخ مصطفى، عباس مجيد، اسمع الشيخ مصطفى. لا فضل ان شاء الله يا شيخ عاصم، وبارك الله فيك. ويمكن انت لما رايته معالج فالقيته لي، لكن انا نفس السؤال الان، لماذا القران ناقص اصلا؟ لماذا القران ناقص والائمه 12 معصومين ما حفظوا القران؟ حفظوا القران لكن حوربوا. تعرف اللي الاضطهاد اللي صار من علي بن ابي طالب الى الحسن الى الحسين الى 12 امام معصوم، 12 امام معصوم ما كانوا يستطيعون اخراج القران أوذوا الصحيح. كثيرا وحوربوا من بدايتهم من علي بن ابي طالب، وهي اشياء موجوده في كتب السنه قبل كتب الامام الشيعة. الحسن، الامام علي بن ابي طالب لما كان خليفه، والامام الحسن لما كان خليفه، اثنيناتهم لما مسكوا الخلافه. لحظه، اثنيناتهم علي بن ابي طالب والحسن بن علي بن ابي طالب لما كانوا خلفاء كانوا يستطيعون اخراج القران الصحيح ولا لا؟ لا يستطيعون، بامر الله سبحانه وتعالى، هذا امر اله. دقيقه الحكمه يعني الالهيه. لحظه بس، لا خليك معي. علي في خلافته ما كان يستطيع اخراج القران الصحيح؟ زين، مو عرض عليهم القران، ليش رفضوا القران؟ رد على سؤالي. علي جاي يسألك. علي بن ابي طالب عرض القران على الصحابه لو ما عرض؟ عرضوا على الصحابه في ايام رفضوا ولا ما رفضوا؟ مو قالوا له خذ القران في لك. خلافه ابي بكر وعمر ورفضوه. الان علي تولى الخلافه، مات ابو بكر وعمر، ماتوا خلاص. علي في خلافته الان تولى الخلافه، مش موجود ابو بكر، مش موجود عمر، مش موجود عثمان. علي كان يستطيع اخراج القران الصحيح او لا؟ هو اصلا كان بمشاكل، كان خلاف مع سؤال يا حبيبي، ما له علاقه بمشاكل او مش مشاكل، بسالك سؤال، يستطيع او لا يستطيع؟ رد علي. علي في خلافته كان يستطيع اخراج القران الصحيح او لا؟ اذا اراد الله يستطيع، لكن هذا امر الهي للظروف اللي كان يعيش الامام علي. يعني الله امر بكتم القران؟ نعم، امر الهي. بكتم القران. جيد نعم. جيد، الله امر بكتم القران، جميل. وسنه الائمه، روايات الائمه محفوظه ولا محرفه؟ ان شاء الله محفوظ، وحتى القران محفوظ موجود. لحظه دقيقه، لحظه خليك معي. روايات الائمه محرفه ولا محفوظه؟ ليس كل الروايات صحيحه، انت اعطيتك قاعده. ليس كل الروايات صحيحه. ليس كل الروايات صحيحه، مثل ما ايضا روايات موجوده في صحيح البخاري ومسلم. الائمه يستطيعون حفظ الروايات ولا ما يستطيعون؟ كيف يعني يستطيعون حفظ الروايات؟ هل الائمه الشيعه، ائمه الاثنى عشر الشيعه، يستطيعون حفظ روايات الشيعه من التحريف ولا ما يستطيعون؟ يستطيعون، بس هذا امر الهي. دائما يقصد امور كل شيء حسب الامر الالهي. بعد وفاه اهل البيت والتحريف اللي صار، تحريف الكتب السنيه والشيعيه، مو بس الشيعيه، حتى السنيه. يعني انت الان تعترف ان كتبك كلها محرفه، اذا كان قران او سنه، صح؟ فانت بتعرض المحرف على المحرف. فين دينك يا استاذ؟ دينك فين؟ يعرض الحديث المحرف على القرآن المحرف ليثبت دين المحرف. هذا الدين. هذا امر الهي. طيب انا نزلتك كمان امر الهي حبيبي، انا من عندي كمان امر الهي نزلتك. خلاص حي الله الشيخ مصطفى. عجيب لما ننزل لمستواهم. شوف يا اخوان، دائما انزل للمستوى عادي. احيانا ترى والشيخ مصطفى يعرف هذا الاسلوب، انزلوا للمستويات، لا تظل تقول اثبت، لا قال لك مثلا كذا، حاضر اذا معناته كذا. هو يقول لك ليس كل ما في كتبنا صحيح. طيب، اما ان المعصوم كذا بتسقط العصمه،
وإما أن العالم كذب عن المعصوم فيصير العالم غير ثقة لأنه كذاب، كيف يأخذ منه الدين؟ وإما أن الحديث صحيح، واحدة من هالثلاثة. طيب تنزلت معه على أنه ممكن واحد دخل في الكتاب، الشيخ مصطفى دخل مسك بحار نار وزاد الرواية من عنده، حتى جبت لكم واحد حي يعني، عرفت، ومشيت معه. الآن أنت تعرض على القرآن السني، هو يعلم يقينا أن هذا القرآن نقلوا سنة عن علي بن أبي طالب وعثمان وزيد، نقل عن طريق سنة عن سنة عن سنة عن سنة، ما في شيعي واحد نقله. معنى ذلك أن الشيعي يعرض كتبه الشيعية ليثبت صحة الروايات بالقرآن السني، فاضطر أنه يضرب القرآن، قال القرآن ناقص. لو قال القرآن كامل معناته لازم يأخذ بالقرآن السني ليثبت صحة رواية الشيعية، إذا أنت الشيعي، فاضطر إلى أن يقول القرآن ناقص، وهذا هو الشيعي الصح، هذا الشيعي. نعم، هذا هو التشيع صحيحا، أن القرآن ناقص والقرآن الحقيقي مع القائم حتى يقوم المهدي. توارثوا علي عن يمشون بهذا القرآن تقية، كما قال الطبطبائي في الميزان، قال ونحن نعمل على هذا القرآن تقية حتى يخرج القائم فيظهر القرآن الحقيقي. حسن الدبي. السلام عليكم، شلونك شيخ؟ عليكم السلام، شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ فدوى قلبك حبيبي. اروح لك فدوى حبيبنا دبي. انا عندي شغله، على الرغم اني شيعي لكن نعم. اتفق وياك بهواي شغلات، يعني مال اللطم التطبير يعني طلعوها جماعتنا من معونها. الله يهديهم. نعم، لان جماعتنا طلعوها من معونها كلش، وانا اتفق وياك انه تظل على هاي الشيء، انه تظل تنتقدهم، يعني هذا الشيء بالنسبه لي غلط. صحيح. اما بخصوص القران انا ما اؤمن به انه محرف، اصلا حتى عيب واحد يقول به محرف. صحيح، هذا الشيعي الشريف، الشيعي الشريف ما يؤمن ان القرآن محرف، انا معك، بس احيانا لما يكون واحد محاور. حتى عيب من المخجل ان تقول ان كتاب الله محرف، على اي اساس؟ انه الله عاجز انه يخلي القران محرف؟ انه كامل؟ حسن مشكلة علمائك قالوا. نعم اتفق بهاي الشغله خاصه، يعني أيوة. اني غيره، بس عندنا يعني مثلا محمد الصادق الصدر ما يدعي تحريف، لا حتى اتوقع ما يدعي انه ناقص. محمد باقر الصدر يقر ان السنه هم الذين جمعوا القران، قال السني هو اللي جامع القران اصلا. هذا في كتابه رسائل وعدلات للشهيد الثاني، يقول هل يجوز تقليد المخالف والفاسق في القراءه والقران بنقلهم في الصلاه؟ يقول القراءات العشر متواتره، والمخالف من الجمله الخبرين بالتواتر، ولولا الرجوع إليهم في ذلك لبطل تواتر القراءات، إذ لم يقم بضبطه غيرهم في سائر الأعصار. يعني ما حد ضبط القرآن غير المخالف أصلا. شيخ عندي بس سؤال، مش هو يجوز هو يضوج، بس المشكلة إنه أنا تربيت على هالشيء، إنه هسه أنا قاعد أقرأ إنه قاعد أشوف عمر مو غلطان، أبو بكر مو غلطان، يعني الإمام علي قوي، بس مشكلتي إنه عبال قاعد أبغضهم ما أريدهم. تبغض مين؟ يعني هسه أنا يعني عمر بن الخطاب رضي الله عنه، أبو بكر، عثمان، قاعد أؤمن بهم، إنه قاعد أشوفهم إنه هم مو غلط، إنه من نفس الشيء لازم طبعا أكيد هم يحبون علي، وعلي يحبهم، علي يحبون علي. مشكلتي شنو هي؟ إنه أنا مو تربيت على هذا الشيء، إنه أكرههم، قاعد فترة أكرههم، فترة أرجع لهم، فترة لا انتبه، تكرههم شنو الوضع؟ يا حسون، تكرههم يعني تكره الإسلام، تكرههم يعني تكره علي، لأن علي كان يحترمهم. طب ليه علي ما كرههم؟ ليه علي ما لعنهم؟ ليه علي ما سبهم؟ ليه علي ما قاتلهم؟ هنا حط بعقلك، لماذا عمر ليش تزوج بنت الإمام علي؟ والمشكلة إنه الصحابة كلهم تقريبا واحد متزوج من الثاني. طبعا كيف واحد متزوج من الثاني وهو واحد يكره الثاني؟ على أي أساس؟ هاي هي. هسه أنا بنت خالتي لو شو يصير راح أتزوجها، شلون أنا أروح أتزوجها؟ يعني أنت مو لو ابن عمك، بنت عمك الآن، بنت عمك أخوها جاء وضرب أخوك كسر راسه مثلا وداه المستشفى، وبعدين تقدم لأختك تنطيه؟ طبعا لا. هو ابن عمك صح؟ ابن عمي. فكيف إذا واحد غريب وجاء كسر الضلع، أو جاء كان ياخذ غلافة أو اغتصاب، يقوم ياخذ بنته ويزوجها بنته؟ وتدري عمر بن الخطاب عنده بنت اسمها فاطمة على اسم حماته؟ تعرف أن فاطمة لو كانت عايشة في زمن عمر كانت محرم عليه، يجوز أن يسافر معها ويجي معها؟
صحيح اتفق وياك. تعرف ان لكن تعرف ان جد جعفر الصادق هو ابو بكر. تعرف ان عائشه لو كانت عايشه بزمن جعفر تكشف شعرها عليه لانها خالته او عمته. تعرف موسى بن جعفر وعلي الهادي والرضا والحسن العسكري عائشه تصير عمتهم كلهم، نعم. وابو بكر جدهم. حتى أنا بالنسبة لي أنا ما أدعو من دون الله، يعني مثلا ما أقول طيب. بحق علي إنه هذا الشيء، لأن أنا بالنسبة لي ما أدعو، إنه أدعو بس الله. لكن أنا أحب الإمام علي فأحب أزوره، أسلم عليه بس وأطلع. هل هذا الشيء فيه إشكال؟ تسلم على مين؟ على الإمام علي، أقول له عليكم السلام شوف حبيبي، ورحمة الله شوف حبيبي، وأطلع. احنا لا عندنا أقول بحققه ولا هاي. انا حجاوبك. احنا عندنا زياره القبور من المندوبات، يعني انك تزور القبر هذا تاخذ به ان شاء الله اجر، لان النبي صلى الله عليه وسلم حثنا على زياره القبور لنتذكر الاخره. يعني الهدف من زياره القبر يا حسون يا قلبي اني اباوع على القبر واقول مالي وقفت على القبور مسلما قبر الحبيب فلم يرد جوابي. بس أباوع أتذكر الآخرة. لكن إمتى لما تروح إلى مكان ما يذكرك بالآخرة، ضريح مبني مثل الذهب لا أنا من عليه. اسمع بس علي يا عم، بس اسمع يا حسون. أنت لما تروح مكان بضريح وأنوار وأشكال لون أحمر أخضر أصفر ولون ذهبي ونازله عليه ستاره وناس جنبه، هذا يسجد وهذا يركع وهذا يطلب حاجته من الإمام وهذا يقول يا علي يا عظيم يا علي يا خالق يا حسين يا خالق. هنا مشكلة، هنا أنت مريت بمشكلة. لكن لو راكب سيارة مريت قلت السلام عليكم دار قوم المؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون يرحم الله المستقدمين منكم والمستأخرين، ما في مشكلة، ما عندك مشكلة. فهمت حبيبنا؟ لكن أني أسافر أو أروح إلى الكوفة حتى أرى أجلس بقبر علي وأقول له السلام عليك يا علي أخبارك، وهذا جنبي يقول يا علي مددا يا أيها المصطفى قل يا علي مددا قل يا علي تنتصر قل يا علي تنتصر. ما ينفع، ما ينفع طبعا ما ينفع. ما ينفع. يعني انا حتى مثلا ايام العاشر والاربعينيه ما اروح لان الاجواء ما تناسبني، مستحيل تناسبني. اروح بالايام العاديه اسلم عليه وهاي انه اشعر بفخر انه انا اتبع الامام علي. انه ما مشكله بس لا تسافر، اهم شيء يكون سفر. لا مو دائما سفر، يعني مرات عندي شغله هناك اروح. ايوه مو مشكله، السلام عليكم يا علي عليك السلام، مو مشكله. تمام مشكور، اسف اخذت من حبيبي يا حسون الله يسعدك يا حبيبي. نصيحه استمر على هذا الشيء، انه دائما خاصه القصايد اللي بها تمادي بحيث يوصفك حاضر بس الايد للامام علي ومدري شنو، هاي الشغلات ابد مو منطقيه. حاضر خليك مع الشيخ مصطفى. انا اعرف نزلنا من يمك. معك الشيخ مصطفى. ما أزيد على كلام الشيخ عاصم جزاه الله خير كفى ووفى. لكن في نقطة بس يا شيخ، اللي كثير من الشيعة مش عند حسن فقط، هي مسألة أنا اتولدت لقيت نفسي شيعي وأبويا وأمي شيعي، بس أنا شايف إن في مذهب السنة صح، في معتقد السنة صح، وكثير مما أراه في عقيدتي باطلة. هذه الجملة ترى أن لست أول واحد قالها، هذه الجملة قيلت من قبل، هذا ما وجدنا عليه آباءنا، فلا تجعل هذا ما وجدنا عليه آباءنا هذه تبقى معك إلى أن تموت، لأن يوم القيامة لن تنفعك هذا ما وجدنا عليه آباءنا. أنت في من يومين يمكن الشيخ مشعل موجود جزاه الله خير وعارف، في أخ يمكن حاضر معنا اهتدى بسبب هذه الكلمة، لما قالها قلت له هذه الكلمة لا تنفعك أمام الله سبحانه وتعالى، هذا ما وجدنا عليه آباءنا لن تنفعك يوم القيامة. إذا وجدت في معتقدك باطل اترك هذا الباطل، لأنك ستحاسب وحدك وتقف وحدك، أهلك مش هيقفوا معك يوم القيامة ولا مراجعك ولا كل الشيعة هينفعوك، لأنك ولدت في معتقد شيعي أو ولدت في معتقد باطل. النصراني أو البوذي أو الذي ولد وهو يعبد التماسيح ولا يعبد البقر في الهند ولا كذا، أمام الله سبحانه وتعالى لن تنفعه كلمة أنا اتولدت في هذه البيئة، أنا اتولدت في هذا المكان، فمش هينفعه كل ذلك. أنت شفت نفسك أن المعتقد فلاني أو معتقد الدين الإسلامي صحيح ومعتقد أهل السنة صح، فعلى طول مباشرة ما فيهاش تفكير، دي خلاص اترك كل الباطل وما فيش حاجة اسمها هذا ما وجدت عليه آباءنا، ارميها ورا ظهرك
وهتلاقي ربنا سبحانه وتعالى بيثبتك ان شاء الله وبيكملك. جزاكم الله خير. يا بعد عمري.